بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقفنا الفيديو اللي فات عند اليوم السابع مع تحصينة الهيتشنر اي بي. الناس اللي متعرفش يعني ايه الاي بي، اعراض المرض دي بتكون ايه. المرض ده منتشر جدا في الفراخ البياضة وفي فراخ التسمين. الفيديو اللي فات انا اتكلمت فيه على اعراض المرض ده وازاي ان انا اقدر احافظ على فراخي من المرض. التحصينة اللي احنا نزلناها في اليوم السابع علشان نتفادى المشكلة دي، وكمان قلت ازاي نعالجها لو ظهرت عندنا علشان نقلل النافع، وازاي اقدر ان انا احمي الفراخ عندي من انها تحصل عندي مشكلة زي دي. اللي مشافش الفيديو بتاع الفيديو اليوم السابع ارجعوا شوفوا. انا حاسب لكم الرابط بتاع الفيديو في صندوق الوصف. النهاردة بقى كده هنكمل مع بعض لحد اليوم العاشر. هننزل يوم السابع بعد ما شلنا التحصينة تقعد قدام الفراخ ساعتين بس، مش اكتر من ساعتين، وبعد كده هنشيل المية ونرميها. وبعد الساعتين دول هننزل ساعتين او 3 تاني مية عادية، مية بيضة من الحنفية من غير اي ادوية. وبعد كده هنكمل باقي اليوم كله اليوم السابع لحد اخر اليوم فيتامين هي سيلينيوم. نبدأ بقى من اليوم الثامن ان شاء الله. ده هنبتدي اليوم الثامن والتاسع والعاشر، التلات ايام اللي ورا بعضهم دول هننزل فيهم 12 ساعة مضاد سموم. طبعا هنغير المية كل 6 ساعات، و12 ساعة التانيين هيبقوا منشط كبد وغسيل كلى. ويا ريت كمان نضيف 2 سنتي من فيتامين هي السيلينيوم بنفس السقاية مع المنشط ومع مضاد السموم. الأدوية دي مهمة يا جماعة، احنا في فصل الشتاء منتشر فيه الأمراض والفيروسات. ضروري جدا ان احنا ننزل الأدوية دي عشان يبقى عندنا فرخ سليم، ما عندنا أي مشكلة في الفرخ تنزل مناعة الفرخ وتخليه عرضة للأمراض والفيروسات. هنستمر على الأدوية دي 3 أيام، اليوم الثامن والتاسع والعاشر. اليوم ال11 ده بقى هنجهز نفسنا للتحصينة التانية، تحصينة الجمبور اللي هتكون يوم الاثنين الفجر. هننزل اليوم ال11 12 ساعة كاملين فيتامين هي السيلينيوم قبل التحصينة ب12 ساعة. هنخزن المية من بالليل على الأقل قبل التحصينة ب8 ساعات. وهنعطش الكتاكيت، هنشيل المية من قدام الكتاكيت قبل ما ننزل مية التحصينة ب3 ساعات. لازم الكتاكيت تكون عطشانة. ده كده كان فيديو النهاردة. ميعادنا ان شاء الله يوم الاثنين، ميعاد التحصينة التانية، تحصينة الجمبورو. ما تنساش بقى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناة طيور نورة. في نهاية الفيديو تحية طيبة مني لكل المتابعين.